راجلي ضحوكي مع كلشي، فاش كيدخل الدار كيبقى غير ساكت وما كيتسوقش ليا، بارد بزاف. ضحوكي مع الناس اللي عاطينو الفرصة يضحك، اللي عاطينو، اللي مبينين ليه على ان داكشي اللي كيقول منطقي. انت مشكلتك شناهو؟ ما كتعجبكش هضرته وكتقمعيه، وكاع هذيك التفاهة اللي كيقول كتضحك الناس انت ما عاجبكش. كيفاش بغيتيه؟ وراه اسلوبه في الحياة هو هذاك الشيء اللي ما عاجبكش انت، فهمت؟ دابا ولدك ملي كيكون صغير واش كتقنعك الهضرة ديالو؟ كيقول شي حاجة زوينة ولكن انت كتشوفي فيه في حب، كتشوفي فيه واحد النظرة ديال الحب، كيضحكك اي اسلوب، يقد ما يضحكش 90% ديال العالم، يقد ما يضحكش بواه، ما يضحكش خالته، ما يضحك... ولكن انت علاه انت داك الراجل بغيتي كديري ليه الاسقاط على شي واحد اخر، فهمتي؟ بغيتي يكون حسن الفد ولا ما عرفتش، بغيتي يكون طاليس ولا، فهمت؟ راه اسلوبه في الحياة داك الشيء اللي عطاه الله، حبيه باش اي حاجة يقولها تضحك عليها. دابا نقول لك واحد القضية، انا جلست في شي جلسات، ياك جلست في شي جلسات مع شي ناس مخلطين، عيالات غير رجاله، المهم كل هدف عنده في الاخر. وهذا كاينين شي، حنا جالسين رجاله، كاين واحد فينا تافه، انا كنهضر ما حاملينيش ثلاثة رجاله ولا اربعة اللي جالسين، ولكن وحده في هذوك الخمسة كاملين كتضحك ملي كيهضر كامل. علاش؟ حيتاش كمال عنده شي حاجة هي، فهمت؟ كمال عنده فيه شي حاجة، يعني خاصها تضحك على هضرته، à part واش مقنعة ولا ما مقنعاش، ولا كتعجبها هضرته ولا كذا، المهم فهمتي؟ X هذاك الضحك اللي انتيا كتضحكي بمجرد انا كنهضر كيفسر ليا على انك انت مهتمة بيا، على انك انت باغاني، على انك انت كتحبيني، كتشوفيني بواحد الصوت تفهم والو. ملي كتدخل الدار كتشوف بحال هكا، كتشوف بحال هكا، خاصك تعرف الجو كيفاش داير في الدار، فهمت؟ خاصك اللمسة ديالك تكون، اللمسة ديالك تكون، حيت واحد كتكون عنده هي انت يا هو. الا كان راجلك ماشي من داك النوع اللي كيخلق الجو، خاصك تكوني كتخلقي الجو. صافي من الاخر، ما عندناش حل اخر، ما عندناش حل اخر. يا انا نطيح لك على الدبره ونخلق لك الجو تولي تضحكي ونخرجك من هذاك المرض اللي فيه، هي انت تعيق ليا بالقالب، حيت ما يمكنش انت كتسنيني وانا كنتسناك، راه فاقد الشيء لا يعطي. واش انا ما عنديش اسلوب كيفاش نضحكك انت، او كنبغي نبان معقول معاك انت، حيت عطينا لراسنا واحد البرمجة ما يمكنش غادي نتبدلوا، فهمتي؟ ما يمكنش غادي نتبدلوا. لا راه حياة، شوفوا خليو الرجال تكون بحال صحابكم، يكون غادي من حداك خوريه من الاخر. انا ما عمرني تقبحت عليكم، انت دصري مع راجلك، ما كاين حتى حاجة. اش كاين؟ اشنو كاين؟ سيري صلي الاوقات ديالك وضحكي مع راجلك، يدخل معاك في الكوزينة لعبي انت وياه شوية، وانتم مراد انتم هذا بزاف خنقتوا الجو، خنقنا لعبي بيه شوية، خليه تقعد. فاش كديري العواينه حنا ولينا كنضحكوا. قال لك راه ديال الفوطه للدوش، حلي الباب قولي هاي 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 شي داك الشيء، فهمتي؟ يعني ديري الاسلوب ديالك في دار راجلك حلالك، كوني في شكل. نبقاو حنا واش حنا غادي نكاجيو شاده طرقاتي وانا طرقه وكنتسناو اللي غلط، ولا ماشي حياة زوجيه هذه. دخلي الكوزينة يكون اجي مد ليا واحد الطاس من الفوق، ما يكون عند بوك به حتى غرض. انت راه لي هذيك حكا هذيك الزينة ديال الكيسة اللي حاطها حتى الجيران ولا مع العائلة ملي يجيو يجبد داك حكا وجابد وتهرسين على جده ديالي قوي. اش كاين؟ ضحكي يا اختي ضحكي. شو ما فهمتكمش انا، واخدين نتوما الامور، واخدين الامور بواحد الجدية كبيرة في الحياة. والحياة اصلا هذاك الشيء اللي واخده عليه انت الجدية، واخده عليه مبادئ باغا تعيشيها، راه ما تستاهلش، ما تستاهلش هاد الواقعية انت اللي دايرة مع راجلك. الرجالة ايه احترميه، قدرية، قدرية، لعبي معاه، لعبي معاه اختي، ضحكي معاه. الدري الراجل يبقى قد ما كبر قد ما كيبقى انسان عزيز عليه، وحده تضحكو، وحده تفرحو، وحده تبين ليه لانه باقي عاجبها. عرفتي الاحساس ديال الراجل ملي كيشوف مرته كيعجبها، عرفتي الاحساس ديالو كيدير واخا ما يبينوش لك. قسما بالله ملي انت كتبيني لي انا انني انا كنعجبك، راه واحد الاحسان رهيب، واحد الاحساس رهيب جدا ما نوصفوش لك، ما نوصفوش لك، ما نوصفوش لك. ولكن خاصك تكوني كاينه، حيت حنا ماشي اي وحده عجبنا غادي.